بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. يتمتغ ستمتنغ تيكليتي يضنينا نشكد سيال المتحف بارك الله. يكلي سنتيني ثقافة المتاحف تلا درنا غمس المنطقة تبدا تسكالا البلاصة غمس المنطقة. بارك الله. هي العدد المتاحف درنا غيلان هيا غنوش سيال المتحف يضنينا المليح راكم يعجب المتحف هذا راكم يعجب حتى انت بارك الله. اشكون كله ما يتعلق ما دي كان قديم ما دي كان قبور ما دي كان تغوصات تقبرت اسغيد تيمون كله ما يتيلين غ تقمي ولا غير يتيلين غي كران ولا غير يتيلين غسطا ولا غير يتيلين غومي ولا غير يتيلين غمس الجنان اللي سنتيني ولا الحوايج اللي مرحبا نسمد نسويه وغم كانوا لا غير اللي نتسليت كله ما يلان السيد غير تسمونو لتمتنغ ملكة بيتي. ملكة بيتي الأستاذة ملكة بيتي ومن لا يعرفها الزغوكادير عضوة سابقة غمس المجلس النيخ البلدي تلقى فاعلة جمعوية. بارك الله نس ورقيس قال غم كلي سنتيني الفلوس نس ولا الوقت نس ما قال المقصود نس انت اتلكم تسلكم تبراتين الجيل الصاعد هذه السن مدن يسزرين لاجيال يضني غماس الدنيتا ما يانا افتستي تيقمين سنتا قبورت غيدا غماس نتا الراس غيكيو غير سنتا الراس. كنت حنا اللي سنتيني غير المتحفات يعني غير ديال الله يلا اريسكار غير سنتيني ربما يلا غير ابدا غماس انتوا دانسا. وكان مناسبة نشكد اني السن بعدا ولت متغ ملكه بيتي ماني كانت كيتا ولت متغ ملكه. لاباس الحمد لله، مرحبا بك ودي السي محمد. لا حوال كلشي بخير كلشي بخير على خير الحمد لله. مرحبا الف مرحبا دار الصرف حرب ولت متغ ربما الملكة حقا نزغ تقاعد سمس المتحف ياك تتكورت غير حمات المتحف غير ياك صح تقاعد كور حي مدينة سكر خير قبدا ديال الحول بينو باش تسكر غير كدير تسكر حيا زغماناكو كاع الحول من زغدار حاكني حتى الطفولة الصغار 11 12 عام بدا سمونا حكم سمونا كان غير كانت حاجة تقديم تحبوا نعيش حد تفكر جده الله يرحمها وكانت لي دارت مجموعة من النقور الحوايج وكان عاد تنحفيتنا جدتنا حبوا هو كانت حبوا حتى بالي زوج بارك الله على المولد. هو توري دروس غير اللي غير لانه ولا تسن تقريبا العدد الحوايج اللي غير غير العدد نسن ما نقول مديتوش كان الفكرة التكوين متحف محلي غير غماس نتاع الراس. القضية باش الاختيار تاع الراس شكون تلا دار كيستقني يفقر انا في الدار كحتي درت ريحه السر حماس وقادير ولا حماس النواحي او غير ولا كرا. المهم الظروف المادية وساعدنت غير دار حكيتي اسكات قل تروى يفهم الفكرة الا يفهم الفكرة على اساس انه استسكر حماس نتقمي تقديم في انتظار باش يدي كان لوكالي كان مناسب ان شاء الله ان شاء الله. اشكون ربما حقا تزرات مس الخير هذه كوت فما قلت فما نتقمي ولكن يحلى يفلكي كاع زعما كاع الزيارة كانت ندرسني العائلات واللي الداري عزت التقاليد دمس العوايد اني نتمازلت يفلكي ياسنا دا الخيرات كله اللي غيدير لن ايورت نيتي كاع غير كاد غير يطلب بلاصة باسكو زريح غير تغوسي وين لان غير ما يتعلق كي قد تمازيرت غير تزرزيت لا غير تزرزيت نتزنيت تين يعني كي قد تسقى لامبات ولا كله خلص الخير هذا وريكا غير ويا تمازيرت نغدو مانيك سنتسونت وريكا غير تمازيرت الا كيس حلول بدي حارس كان حوينا يطبع عمران بحكم كي الاصلي با اللي كاع زغا يطبع عمران طبع عمران من بعد فتح المجال كلشي ما يمكنش تخصصت غير في هذه المنطقة. من بعد المدينة رزمح المجال لجميع المناطق ارتكح جند شتوق زند غير كذا يتبع عمران زند تيسنيت زند جهة وكلو زند جهة نيحاحان والمنطقة المرات كحيت المنطقة سيختو حماس الاسواق الاسواق يمين تانوت ولا انت واحد كيسكرا. نعم يا كل مرة فتحيات البلاصة اللي حيتينات الا كيس الخير هذا قبور حتى تتاوي هي كمينيت سيخ فين ما يتفقنا ماشي تروان كمينيت سوغوي ما ديست ادي تاوين الحوايج كي او لا غير كان زغلاد مثلا كي حيت ولا تمري. تعرف غير ديال السيد موندي اللي تكون صحيح كلام من الحوايج. نعم. لوقتنا يفكر اري سري تصري تيناش كاتو فيها 100 البياس. الا ما تسغت ولا مسكروس. نعم. داري كيسيان سين دري تنتين فنكرا هذه قريتينا تيتلا هي الباب راهي نزول لك الحاجة ولي دارنا تا ديال المسير ستغيلا الخيرات اللي غير تسرو الصغيرة ماشي لا تيتزنزت غير العرض، غير العرض غير كما قال الغرض ديالو هو كيما جلسني التسبيق بحال الاول الكلمة الاول. انه التراث نحن لا نفتنا تنظهر زعما عرفت نستيلي. Surtout حماس الباب تسد تكسب يد البيبان اللي قديم. عرفت الزلزال. الا ما تنزل الا ما تغيلي الترزان. كاين عاود حاول كي القضية ولا نفتها كي الوالدة سيادة المنطقة نفس نقيس كوش دوار نفس البيبان الحديدي زرقاي سقسا حتى مواطن مالك زعما كلشي دارني نفس البيبان. نمتيش كديورو رومي اتي الصبح ربي غير تعاود غير كان 25 عام ولا واش كديورو ما الصبح ربي واحد البيبان الجديد كس كله غاني ويت مقابل لباس البابان الحديد اللي غيترشو فياسن البيبان الجديد الحديد صبغني يا وي ولا جدود نسن ولا جدود يا وي التراث لا جدود نسن برا غاني قال المصيبة شكون برا كان الا النداء انه ندر الا كان حاجة تقبول استوريشلو. نعم. شكون تلقى التاريخ تلقى الاصل هكاك هكاك سوا دوك الخير هادي قاول الوالدين قاول لا جدود مثلا غير ذكر انت الزيت غير هادني ذكر انت زرزيت في الامتيد لا جدود في لا جدود يا سيتي ذكراني غادي يرزطاني غدي زنزتو بديتو شكا خصها تبغى ما غمس المتحف التيلي غمس المتحف حوري متحف محلي غدي متحف وطني. اما البيع والشراء في المثل كي حتفتي غير سكران السوق جلسني تستمري لا بدا انت فت غير ذكران تغوص مش ثمن نسمش كدي تلقى على حساب الا الحوايج اللي غلان كثير في زوال السنوات اللي زوال بحال بديع الخيران يرخص يرخص لي زريني زوال بحال بديع لكن غيلا ديال 15 عام يا تقرا العشية رخصت ولكن غيلا تي ثلاث سمعه بان تي غاني غلا بان زوج حلاميد غيلا كراهي تيني كرا هاتي غير نسنس كان المتاحف تنطوني رومن غيلا بدان اتزايد حماس الثمن. نعم. يا زند الراديوات التلفازات تقديمي تيناتي لا كيسكرات هزات غايات انت كله غير الاشاعة. نعم فعلا ما تنيت غير دولة متغ ملكه بيتي ورغيديلا ما تنيت ورغيديلا يعني ما ترجلت اتتاويتا اغيدي اللي حماس اللي حماس المتحف الادوات تكون بارك الله ديروا كوتنا تكونوا اللي غير لانين ناقص دايلا هو القضية النقرت يعني اللي بيجوا بصفة عامة المجوهرات الحيلي كلشي. نعم. ينقص شوية داري حماس غير القش. نعم. الا داريه المجموعة ولكن التيني حين كاين خصها يسول خصها. نعم. بارك الله. اذا النقرت هذا اكمي خاصة نتمنى ادم تسفل دولت ما تيستمت نغلي كل سنة نقرت ولا ميرا ولا مين هاك عاونتي غتينا سيدي ربي سما نقرت حتى يتغوص يا نتلا دار بغيت بارك الله تيوريقين ومارك حتى انت ربما انت فتحوا غير انت. نعم. نعم. حتى هو نومر كاش كنت انت تيقان نص التراث الامازيغية غير تما حماس حومار. نعم. راني استفدت المجموعة من يعني من الخطابات. نعم. من الاشارات المستقبلية كان نص. نعم. نص التراث الحاتي لا دار بارك الله. ما ردحتيني تغمس نغد مسألة تستفدت نغد ما النصيحة راتينيت يمدن باش تحافظ في التراث التقاليد هذا. اللي راه هو زود غير كان نيهتم من سماس الخيرة. نعم. زود كي ديال المجموعات ماشي غير كاين ديال المجموعة ولا تنتشجع. نعم. ماشي ماديا يعني غير معنويا ولا انا درت لك البياسه ستكا نعدي سكا غالي مع سيدو راوي في حماس المتحف دار تيني حيد يميد تحتفظ نص الامور. نعم. اتنور جلون. نعم. اتسن ماني واعد غير اختها تويتي ديال تمغارت تسلي لا. نعم. بارك الله. تقلقم تاع تويتي ديال تبغات اللي كان بديت لا داروا الكازينو اللي فونتي قبلوا تيضروا وتيضروا غادي السيد هادية ني ريحه اسكي تسرست غير اش كنت سيد كنجلون دروا غير يا المثل. بارك الله. يعني تفهمتي تويت ستي سما سلم الحفظ اقلقم نحاس مزيني فلكيني إلى الخاطر نجلس انتيني شوف بارك الله يقدمنا مانيك سعيش ما انت غير سعيش نك من الصبح البورد ما تنغ الين تغي احنا راه نسن اقدم حاجات لا دار مغي اقدم حاجات لا داري. الى داري غير ديال يا القفطان. القفطان. القفطان كا اوكر 80 عام. 80 عام نعم. اللي داري نطبسي زندوا وفي واحد حماس تقمين جدا اللي حيموت جدا كل يوم يتاسي يعني كيطبسي. تفصيلا نعم. تفصيلا يقاون ويدقي حتى انت تنظر يعني ميك. نعم بارك الله. على ديال ادني حكي بزاف في اقديم. بارك الله. واخا ردي من مون باش تكون لك مرحبا المتحف هذا كله تسولت في منفرد سولت رسمي حلول تبغى حبيبه كوجيم اللي دي كانت سمونت نغسم مس نغيد ولا انت نرى تدق تسول في المتحف تسول في مساء الملكة بيتي غير كان رسيم غور حتى لاله خديجة. لاله خديجة سي صرح ربي دال ميرتنس اللي دينا خلال وكان غير غي اسيس هي حيكي ورغينا يقات المراة الامازيغية تمغارت المغربية الامازيغية خصوص غير كنا نغمس نغمس وسن يوم العالمي للمراة يعني ما داخل في السنة ولا امريكا بيتي. القضية المراة الامازيغية هذا كينيح بان المغاربة الامازيغ تاتي يتفكاسات مجموعة من الحقوق يحرنيح بان من الاوائل على الصعيد العالمي انه درس الحقوق قبل اتنتفح مثلا نتفت مغاربة امازيغ يحدوش كهر مثلا الوقت اللي حدوش كانوا عرب انا الاسلاميين حماس 92 هجرية توفى انت مغارتي قال ملكه المغرب. نعم حنا المغرب يعني المغرب الجزائر ليبيا. اذا غويد حماس نغيد انت مغارتك قيسي قال ملكه باش نعم. انت مغارتك. نعم. ملكه. نعم. اذا هذا دليل كبير على. نعم. ان انت مغارت تاسوسيت. نعم. وان انت مغارت امازيغيه بصفة. نعم. عامة تلقى قدوة. نعم. تكاتين غاكو اذا داحيه الاشارة يعني تمغارتي حتى الراو تنسابنا الراو يتمغارت ماشي. نعم. اورياس. اذا باش راكني امغار ما حيوش كلمة تمغار. اذا. نعم. هي واحد المجموعة من الاشياء كانت الدلالة بان تمغار تلعب الدور مهم جدا حتى من بعد كل تكشم الاسلام الى اخره. نعم. تمغار يحاول ما امكن شكون من زفتي ماني كسكا تمازيغ تشكد اللي حسوت غما ارغيله. نعم. رغم انه هي مجموعة من الحروب من مدينة القرن الاخير على اساس انه ما اللغة الامازيغية لكن. نعم. لكنها تلوكاسيون صغيرة. علاش؟ نعم. ملك. اذا الملك تمغارت يلعب الدور. نعم. الدور حتى فينا حتى التربية كلشي خلاص تمغارت تمازيغ تلعب الدور. حتى تيزربا اللي مين تسكر حمود الريح نتسكر يس نتسكر الرموز الامازيغية. نعم. تيفينا لا اللغة التي تنتقل هو الرونز. الي القضية مثلا دحلوشه اللي ميسكار. نعم. كلشي غاني دلالات على. نعم. اساس انه ما تحتفظ الثقافة. نعم. الامازيغية اللي حاسس نسوا غير فعلا. هذه حتى مغاربة امازيغ زعما تلعب بها الدور مهم. نعم. في الثقافة الامازيغية باش تيدنف. نعم. ثانيا درسيات المجموعة من الاشياء انها تحتفظ في تقميس. نعم. في كرواس في بس بزاف المسؤوليات المسؤولية كوتنا وكارور كاس حتى البادية حتى تزرت حتى تكرز تكار تو الربيع التربية ترواس تقميس وكل شيء. بارك الله. تسولتي فما تمغارت تمازيغ غنايا ديزرين اما غيلا من يعني المرأة المغربية الأمازيغية حزمزة من كسرت تزرات يسو كان تحافظ فما نغلد في اللي قديم اللي غدو كاتي ليه بان تمهر تمازيغ تمز كون الحوايج تمز. نعم. تمز حتى قفان تمز التراث تمز دليل على ذلك المتحف ما تيسكن تمهر خلاص يعني دار انتفع حمس المجتمع مثلا انتفع السياسة تمغارين تمازيغيين ورن قد غير بارك الله الواليه ولتمتنغ زينب العدوي بارك الله اللي سكيت المثل العالم باسره تي ديالني البرلمان اللي نتقيس بارك الله الامازيغيات يعني كل الناس فتيت غيلا المحاكم الناس فتيت غيلا انا استفدت المراة الامازيغية. اذا ربما غير تسلك قدامي يبشروا بالخير. يبشروا بالخير شكون تيمغاري اللي بداني نحمس الميادين اللي كله تبدات. نعم. تحاول ما امكن بدات تخدم يحاول تخدم سنة توفر خدمت. نعم. على اساس رزق مثلا توصيت مثلا العاملة اللي غادي كالواليه. نعم. زينب العدوي. زينب العدوي. نعم. تخدم وكان يركز. علاش؟ اش حتى كان يبين لي حسيات. السياسة اولا تخدم كاع. علاش؟ باش تنيتي ميد المجتمع اللي كيدور بان في المراة كاع كابل بان تخدم. ولكن تيتاوي تحجدنك تغالي باش اتملت بان تلعبوا كاع الدور زعما تيتقدا الخندز انت زوج اذا كيف خصها باش تخدم سنة طوال. بارك الله. surtout خليتيني الاول اللي قال المستشارات اللي زوارني اللي قال العاملة الاول اللي قال الوزير الاول تخدمت وقالت على اساس انه تفلنت البلاصة. وتيضرني لي سوليش كان من بعد. بارك الله ننت ايوز ننت كنا السبع ربي تنميرتنا ما ولت متى ملكه وكان يغورتا نسكريان الدورة غم كادت الجولة حماس المتحف. انا نزور لتمنطق حبيبه كوجيم ولا نتات فاعل الجمعويه والصديقه ملكه بنتي صديقه الجميع. صديقه الجميع الله يحفظها. هذا تسولوا ولا انت داح فلم تسول ولا فماس المتحف تسول ولا فماس المراة الامازيغية. ان شاء الله. صافي كلي نسفل دي ولتمنطق ملكه بنتي هيا نغ سماس ندارو لتمنطق حبيبه كوجيم فاعل الجمعويه استي الصباح ربي تنمير نسبها بها سماس الهمه السعر اللي كسيلان نيري هذا تسولوا ولا انت فماس سولي في ملكه بيتي المتحف ملكه بيتي. مرحبا ولد مدح حبيبه. مرحبا. شكرا تنميرت سي محمد تنميرت نكون كي ديك اللي دار لك رغيد. شكرا. هي دحدا حاجة سمو نحمس المقارات راك انتيني تنميرتك بعدين كنت تنميرتك بصح ربي. لاله ملكه بيتي الاستاذة ينو عزام. اييه تبارك الله عليها انكرت الراحيات يا المراة نموذجيه يا المراة مثاليه يا المراة اللي نكنين جايح بهره شرف الشرف الافتخار ان تبع اغراسنس اش كنت فلت بزاف تا قلت توقات الحوايج ديت فل يحدنوش كنزر غير اخرهم هو المتحف. دونك هاد زرات يات الغيرة يات السعر البنادم انه الهويانس الحضارانس الانتماءانس يعني تفقيت باهره نكني جايح شرف باهره مقولنا شكون المرات السنة تقيس نحتفل ايدي يناير المرة الاولى لاله ملكه المرات السنة كالجمعية نحتوش كذلك صغير طرزنا حل الباب ما كيسي فولكين بارح لاله ملكه انها المتحف ترزمتي الاصدقاء ترزمتي الجمعيات ترزمت يميدني يعني بدون مقابل ولا بدون مقابل. دونك ارزرات يا السخايا الكرم اشكون تبارك الله توقات الحوايج اللي كيسي لا غادي تزريتنا كل السي محمد. يعني بزاف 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 ورسح الماعن الحوايج بزاف. دونك غويت كل كان يات الهوية الامازيغية يات الثقافة الامازيغية يعني بنادم مما في الثقافة نسا ستيدي سبايليويه. دونك كاع نكوني شرف لا ستيني حيوز نسا شكو كتا مغار التمازيغ كتا سورتو حلو قتاد اشكو انظر بان الثقافة الامازيغية كل شيء غير تبارك الله تلاقيس اختلي السعر كلشي راه تزال يدي بين الثقافة تدي بين الحضارة. دونك تقايت المسالة اللي ترسمح لا ملكه الباب المؤسسة ملكه بيتي ايوز ما يد نسنتكني ملكه بيتي اللي حكا زرت الصقره عاد اللي زرت عضو حماس المجلس البلدي بارك الله تكون التغوال المدن وان الدليل كرا الغرضه صيفت ملكه بيتي ترزم الباب. نعم الصبح ربي تنمير تنس تلقى مناضله ايوزنس الزغيد سماس دار المراة الامازيغية الاحتفالات 8 مارس مالت نيت في المناسبات في المرأة الأمازيغية 8 مارس وين تبغارين كلشي العالم يعني ماشي بالضبط نكوني ولكن نكوني كمرأة مغربية أمازيغية. جايح النهار اللي مقون واخا نحتفل كل دائما يعني كي سنا الاستاذة بيتي كاملي تسول في المراة الامازيغية كاستثناء. دونك نكون المراة الامازيغية نزرا ديما تلقى ماشي تلقى ملكه حتى تلقى موال. دونك نزرا غير كان المناطق مثلا حماس نسوس هاتي تمغار تيتحكم. تمغار الكلمة تمغارت ماشي بالضرورة يعني تيني المسالة اللي تيني نوع تحكم حول حتى تيتحكم تحت كمين حتى يسكن بزاف د الحوايج حتى تخدم يعني ماشي تجديد فلاتنا حنا تمغارت ارتفوغ مثلا تقديم حماس دارت المراة الامازيغية. المراة الامازيغية تبارك الله تفى بزاف د الحوايج تفلت بزاف د الحوايج داروا كان سلتكا نزرا تبارك الله كاتبه نزرا ممثلة نزرا مغنيه الصحفيات الرياضيات يعني جميع الميادين انتفت المراة الامازيغية تلقى شرف تبارك الله افتخار كثقافه نحن كنا تفتخر. دونك كني 8 مارس. مارس مثلا إيغاغي يوس اللي تسيني بنادم ان تمغارت هاتي ارتكر سلتك ماشي تحبس. ماشي بالضبط نكون هي تمغارت في كصافه ارسنت كتكريم هاتي حتى تفنو هاد سلتاش كانت تمغارين يا لا تبارك الله الا درنا بزاف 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 انت مغارين ارسس تفتخر سولا كانت ما شاء الله. كم الصبح ربو ولتماتنا وهيا نشكد سما المتحف بصحتكم ايوزن ولتوتر ملكه بيتي سمس المفاجآت تبارك الله تبارك الله مدنور كل الزرات كل شكل ولكن كوني راه نسلك الصور نسلك مثلا غش كاد اللي كله نزرع دغاي اللي كله مسفل داروا ملكه بيتي او حق انا تنميرت مولت ما مادام يظهرنا المند ملكه ده غيات لك المسؤول ستيناتي مرحبا مرحبا نكوني نمدح بهري تهجر نحمس السي محمد والكاش سورتو الثاني كاع ينسير اللي حيل السعر الثقافة الامازيغية ان حنت لا الثقافة الامازيغية اتيني طغاولاتي تبارك الله غير يسلا يتحف زعما واحد يشكى باش دياش كيصور ضروري donc هاتي يعني حتى بالنسبة لنا الاعلام حتى كاين دور كبير حمس المسائل تنميرت لك ولا كي بارة السي محمد تنميرتي بسم الله عزانينا صورو كندوزو نمطفار مرحبا بسم الله نغا هيا نغا نمتي تغيلاد ان نسكر يات الجولة غير المتحف قسيمه ياك قسيمه متحف قسيمه بطرف نعم نعم بارك الله ام زويرو مخ قسيمه قسيمه اش كنت كتحوا قسيم الكل كاع كنضحكوا شي حوا قسيم هكاك اذا احنا قسيمه كنا لنا قسيمه نتيني مسكين قسيمه مسكينه اذا غير طرس غير قسيمنايا قسيمنايا اسد نشكا اذا تسماتي المتحف هذا متحف قسيمه اللي لان غامس الشارع شارع مولاي علي الشريف طرس طرس نعم مزيان نسول سيم نسول ديم نسول دوت مدرك حبيبه غير هذا هذا انظر كرا غمس نما غادي لاد امزوارو ما لا تحتمل دولة مدرك ملكه امزوارو راه بسم الله الا داري يا التحفة من الرئيس الحاج بالعيد اللي بزاف داري عزان يسكواس في سكواس نداري تكار بدا تفتخر يس تقاتي نجد ترى اورانكي سين الاغاني قصائد سنات القصائد الا غمس سجلت ياك والمصدر نسور تسمى ديك الخيرة ما التيران باش خميس لا تعمير يستكاو فيه التحفة ديال السيد يستكاتو فيه نعم ورقيسي لا اسم نولي التيران ربما ورقيسي لا نعم بارك الله كي سنات القصائد اللي سين الربابات دي اسم اكادير سين الربابات غمسو كنس نتقرعاي نجاج دمس نصورانس سنة تلغاتين تيرانين برافو برافو يوزن ما تنميرت مرحبا دماني سول سران الدح غير نيت اللي حنا لا بارك الله البيبان نعم اللي كيس تختاد نعم اللي حقرنا يمحضر الويرنس بارك الله نعم وغادي الريحة الريف الريف تكا يعني الرمز الرموز التراث نغنكني واشكو مخ ايت فرنسا لي موغا يحضري وين الريحة يضرب الفضول اسكرني والو بارك الله بارك الله الراديو ديال انا قديم خلاص خلاص يلا زيد الجناح ديال نقيس انه البيبان القديم واش كان يتحت زنيت السيما اييه اييه حسن الكوادرنس هو دي واحد يتحمس واش توك واحد يتشد نعم كذي كاع الجناح مزيان سكح غير تقريبا الريحة سكح حتى في التيم كل يا الموضوع غير هذا الموضوع غير كاع والحيوانات ودي حتى قال يغيول ودي قال الجام ودي قال حتى السن اضافه النص ودي قال اللي تطمس الحيوانات يا غير كاع كله وين ما يتعلق بالحيوان غير دار كيس لامباط تعقد في لامباط هذا لا مو تكاني بلا غير باش الشربون غير كيس اختي من بعد اش كانت اختي دارت كان يميك الكاز زات نتشعل ايوا غير الا كيس اختي القنديل حتى كان الزيت الخيط باش غادي كون كان القنديل السينا غير تاكشلت هي تاكشلت غير داري بعد الالات الموسيقية تبارك الله تبارك الله الرباب نعم كل وين الموسيقى ديال اولا داري اختي نجلد حتى كان تسليت نعم تسليت يحاس السير كان الماكياج اييه ايوا غير بوقالنا اللي خلاص يا هو غير غادي كيسمى اللي بحال بدي حتى تسكر هاد النقط غادي زرزاي ها اختي اللي كان. كان غير. اييه. هاي خلخال. اييه. هاتي فلاتين، هاتي فلاتين لينزيك. فلاتين لينزيك. حتى ديكا وغادي تقازنا. اييه. او ديكا ديسكات لينزيك. قديم. قديم. يا شكون كانت الكاسيطه؟ يا واه. هذا هو الفيديو. نعم بارك الله. الى ذلك المجموعة. بارك الله. نحاس حتى انت. هكاك ايه. اسطاك. ايه هو غادي يلاقي سوسطا. هي هو الحديد اشكون زيك كاتينا اللي تسكر سوق الشوط غير درت نسكر نسبه الحديد. سطا اللي كيس زربي تحت غوردينيس الالات كلشي اللي تستعمل اللي قرشان كله غادي يستعمل حماس غير تاضو هذا كله استعمال باش تسكن ازربي. اييه. حماس الجناحه. تاش كاس ماس نغيد تلاقي يا المانكان اللي سكرنا ازرق وقينو بقينا كيساس كان اركان الكانون. اذا كل ما يتعلق ب اركان واركان. يا غدا قاموا لي ومن غير بعد الديكورات اللي بارك الله. يا بعد الديكورات اللي ما اسمي غادي يدقي يوصفي هو غير قالي بشكال اللي حلو الدوار ميت ها البريق ها الصدي بيلوخو ها فتيتي الزبينين ها الزبينين انواع تباصل يا كلها في هذيك غير غرا في اللوخو غير الكيكوز هو يزدرد كيس وزان اللي كيس يفردا. نعم. انواع نسنت هو القنديل حتى كانت الشمعت. ايوا اللي غير ما يتعلق والو الا غير واكا هاكا تقرشان اللي تجيب حنا الواكا تجرات كل ما يتعلق بالقضية وانو. سرقان العفيت كان ليسانس حون سرقان. نعم بارك الله. هو غير هو اللي حتى كان مال وانا تسلو. اييه. غير واني فرتوكس تسكالا هذاك تسكالا. نعم. غادي لاقي غادي سكر زيك. اييه اولو. غادي نعم بارك الله. اييه. ارز الراحو في الرابوز الاشكال ياك الله. غير الجديد غير قديم. بارك الله. هو ازدراد الا كيس. نعم. الا كيس السناد قليل ديك الانواع السناد قلب ديك المغسولات والميكا وين. اييه بارك الله. كبار اللي نجيك الى غير كلشي. شكرا زايد. الجناح اللي بعد الحوايج وين زيك وين غير هذوك اللي خلق كيسيات المجموعة اللي قلت لما كان هاد الحوايج نسن اللي قلت الجلسة التسليت اللي قلت المجموعة الحوايج قديم هذا قبورني. الا الا قفطان زيد تقريبا مش كيكا 80 عام مش كيكا دار جده الا حتى 80 عام 80 عام. نعم. وراه هو دار كان 50 عام. وقلت هو كان شوية مودرن وراه هو حتى انت بزاف قديم. نعم. ذاك غادي يسلان تيسليف غير غود او كريس لا كريس غاد الماكياج نس الصندوق اللي حتى كاع اللي تاوي تقرتي تا شكون كوني حماس زيك تيسلي تيخص ديساوا قرتي تقرتي. تقرتي هكاك بارك الله. زميت السيرة. ايوا الحوايجات كله غولي سكلت ثاني انتم غادي نزيك هكاك. نعم. الانواع الا غير القطيب حتى القطيبه زكوا سكان اشكون اللي الفرق بين القطيبه زكوا دو سكان ديك كان تا مغار ثلاثة سكان تا فرق ثلاثة زكوا بكري غير بكري غير هذا كله غير زكوا بزاف فيه. يا هما كثير اللي ولاو سكان. نعم. الي كان سكان الو زكوا كان غير كان دير الفرق زيك حدا اللي لو كلنا غاكو دار 60 غير لا لقيت المجموعة اي سكوا يا تصرابش لي سكان تكان زيك دي سكوا اللي حيمي تكان تاغرو يا كانت تريالين الانواع نتاع ريالين. ايوا غير يا غير الا كيس تيزبيلي نيزيك تا حتى كان دابا انت مريح انت اذا الا كيس غوا حتى انت بزاف قديمات تبصيلا وكشوط. اييه. تسلاف تسلاف وكشوط انت تقابل على التقديم الا كيس حوف لا غوينا المرجلات اللي تضط الا كيس حتى اللي تعبر نتونسين. نعم. العيد يا تفطر غير ديا وين دريت مزيري يسبعد لباس دريت مزيري. ماذا ستيني مي غواد. واه. نعم. حولي لا. هو الكونا. كون الدري فهمتيني غادا. نعم. تروجات غادا تلقانا عيت زيكو ومازال. زايد سون الامازيغ دون حتى الشمال تنتي انا. اييه. غير كلشي طرف اللي لساني تمغارين اشكو تيمغارين انا الشمال. ارتلعب ديال الدور جد مهم كانت الخدمة لوريس كان سير كاز. نعم. هي غير تلاقيس فرصيطات غير تلاقيس طرف اللي تكانتي تفوق. نعم. زايد هو تكان البيبان اللي تكان اللي ميت زيكي بيبان مواصل تيريا يا القضية ما يتعلق بالبان بانا كيحنتو في تيكميطه في الباب مقر اتي غير حلا بها الخير زعما تيدارسم بزاف الخير يحنتو في تيكميطه في الباب مزير اتي ميد كاع على قلتهم زيك الزمن ارسكارنت لا ديفيرونس البيبان اذا غادي قال قفل لاستكاني بغات تسوره القفله هي الباب يغدو انت البيبان غير انا كان الى ما زاد 100 عام. من حتى يتغوى على دوك هو دماس ومسكروت. مسكروت عزيزي. وكانت اختي توشيه تاع ديساس تكاسو زايد حين وي ورقصنا لا. ودا نصح واحد تغل القفوله زي كدير ولا قلب يا وغادي كاويني زكان. نعم. ما بين زكان واكسيمن. اكسيمن. نعم. كان سكان في البيبان صغير كان سكان. والمدينة. نعم. المدينة رقصت تيلي كي كذا الزواق. بارك الله. وقت تقلب سن. نعم بكري. نبكري ياك. تقلب سن قناوه من السكرس من الطربوشنس من القنوايس من القاوتين من غدا. القنبري. نعم. جوج. هو غير الا كيس تختي كيس قرنين قرن كتيزيكا كيس تكال مجموعة من الاشياء السوائل ركيس تقال لك حتى الرواق وداني حولي كمل عرفتي تقال حنا اختي باش كي حيت ما 7 شهور غير داريات المجموعة من الصور الفنانين تبغارين زيك سواء يهودية سواء المغاربة. وشفتي تبغارين زيك اخترتي الرايسين الرواز يا الرايس زيك استسنيت حتى غير تمغات لسه الحيري نقر نصنا كلشي من واحد نزيد حتى اختي من واحد نزيد ورا اختي حتى داك الدري بابنت بطال. غير لا كيسات المجموعة من الاشياء اختي قالت اختي لي الماك اللي باش بزاف لا بزار زيك ابزار القهوة الكمون كلشي غير كيس كلشي غادي كان الروايح كان زيت المرشه. مرحبا بكم. مرحبا. كلشي غادي قالوا غير غير قالنا البخور. يا غير كيس حتى لا بغات حتى لا نكول لا لا باكو غيت ركزتي لي وتا ياك خاص. تكريم الضيف. بارك الله بارك الله بارك الله. شكرا. اقرب اقرب غيك. نعم. اقرب يستكان ديال الجبير. الجبير. الا ما سيتي لا قرب الا ما سيتي لا الجبير. الجبير سي ما جبير سيتي لا قرب. بارك الله. مجموعة يقربنا. ايوا شكرا خديجة فواتي ربي. السكر بلا السكر ياك؟ هو بلا السكر.